ايه تعليقك على شهادة محمود وجدي، اللواء محمود وجدي؟ والله شوف حضرتك، كنت انا اللي طلبت السيد محمود وجدي ليأتي للشهادة في المحكمة، لاني طبعا كنت الصوت اطلعت واطي شوية على. ولا هو كده كويس؟ نعم يا فندم. ايوه الصوت واطي شوية، بس قالتني عن الصوت شوية. كنت انا طلبت شهادة السيد محمود وجدي، لاني كنت اطلعت على شهادته في محكمة في محاكمة مبارك والعدلي، وانا كنت متأكد ان هو هيؤكد الاتهامات الثلاث اللي انا حصرت فيهم هذه القضية، قضية سجون واقتحام سجون وادي النطرون. تمام. حضرتك انا كنت استندت الى شهادة المرحوم عمر سليمان والتحقيقات اللي جرت معرفة النيابة العامة معاه، وعدد من التقارير المختلفة والمتنوعة من قطاعات أمن مختلفة تماما، تبدأ من أول مديرية أمن شمال سيناء لغاية ضباط سجون وضباط مباحث ومواطنين. خلاصة الاتهامات الثلاث كانت أن أنا بتهم الإخوان المسلمين بالقيام بالتخابر مع هيئة وجهة أجنبية في دولة أجنبية اللي هي اسمها حماس. تمام. وأيضا بتهم هؤلاء بالاستعانة بقوة أجنبية مسلحة لاقتحام السجون وإخراجهم هم وبقية السجناء من جماعات إسلامية مختلفة، تبدأ من خلايا حزب الله. ده بيقول 70 من حماس وحزب الله، 70 أو إلى 80 من حزب الله لوحده، يا 70 يا 90 واحد. ومن حماس ومن كتائب القسام ومن المجاهدين الإسلاميين، وأيضا من القاعدة. فأنا كنت بتهم هؤلاء بارتكاب جريمة الهروب من السجن بمساعدة قوة أجنبية مسلحة وبالعنف وبتحطيم السجون وإصابة المواطنين وقتل سجناء لمجرد إخراج هؤلاء الأنصار والرفاق والزملاء. الاتهام الثالث كنت بضعه في انه السيد وزير الداخلية مارس عملية تضليل للعدالة واخفاء معلومات، بانه ادعى وما زال يدعي هو وعدد من قيادات قطاعات في وزارة الداخلية، اعتقد ان هم نالوا المكافأة على هذا، ان هم بيحاولوا يثبتوا بالعافية انه محمد مرسي ما كانش سجين هارب، و34 اخوانجي منهم ناس في مكتب الارشاد ما عندهمش ورق بان هم كانوا في السجن. هل يعقل هذا الكلام لما يطلع محمد مرسي نفسه امام قناة الجزيرة القطرية ويقول انا واقف في ساحة السجن اهو وبتكلم من موبايل الثريا ويا قناة الجزيرة القطرية وحط تحتها 200 خط الاهالي خرجوني؟ يعني اهالي مين؟ ومفيش مصابين ومفيش قتلى، واحنا لقينا نفسنا اهالي بيخرجونا. ليه؟ انت كنت في عشة فراخ ودخل واحد معدي ولا واحدة بالعربية وراحت قالت ما تيجوا تطلعوا يا جماعة من سجن وادي النطرون شديد الحراسة. هو شديد الحراسة فعلا، انا رحته والخروج منه حاجة صعبة جدا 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 جدا. فثبت بالشكل القطعي وبالمعلومات والأدلة من 100 جهة في تحقيقات متعددة انه تم اقتحام هذا السجن و11 سجن اخر بالقوة المسلحة وبفرق مدربة تدريب استخباراتي، عندهم خرائط معلومات تفصيلية عن القاهرة والطرق